أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم. إنه لقول رسول كريم. ذي قوة عند ذي العرش مكين طاع ثم أمين. وما صاحبكم وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين. ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين. فأين تذهبون فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين. لمن